السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات، أوجد قيمة A و B. معنى هنا الجذر التربيعي ل A زائد الجذر التربيعي ل B بتساوي 10، والجذر التربيعي ل AB بتساوي 10. المطلوب إيجاد A وإيجاد B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوام التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نرقم هنا المعادلات. دي المعادلة رقم 1 وهنا المعادلة رقم 2، ونبتدي ناخد المعادلة رقم 1 هنبدأ بيها في البداية، اللي كانت بتقول لي الجذر التربيعي للA زائد الجذر التربيعي للB بتساوي 10. وهنا هنبتدي ان احنا نعمل عملية تربيع للطرفين، يعني هنربع الطرف الاول ده والطرف ده هنربع هنا 10. فبالتالي هنا القوس ده لما نيجي نفكه هيكون بالشكل التالي: جذر تربيعي للA كل هنا تربيع زائد جذر التربيعي للB زائد 2 جذر A في جذر B بتساوي هنا 10 تربيع بتساوي 100. ومن هنا هنبتدي ان احنا نختصر التربيع مع الجذر، التربيع هنا مع الجذر، فيكون معانا هنا A زائد B زائد 2 جذر A مضروبة في جذر B، يعني ممكن تجيبوا الاتنين مع بعض. جذر A B بتساوي كام؟ بتساوي 100. وهنا لو جينا نلاحظ ان الجذر التربيعي ال AB موجود في المعطيات بيساوي كام؟ اهو بيساوي 10، فنعوض عن قيمته بكام؟ هنعوض عن قيمته ب10. يعني هيكون معانا هنا A زائد ال B زائد 2 في 10، هنا 2 نضربها في 10 بتساوي 100. يعني هنا A زائد ال B زائد هنا 20 بتساوي 100. طبعا بطرح 20 من الطرفين، فهيكون معايا ان ال A زائد ال B بتساوي 80. ال A زائد ال B بتساوي 80، وهذه هتكون معانا المعادلة رقم 3. هنروح للمعادلة رقم 2 اللي كانت بتقول لي ان الجذر التربيعي ل AB بتساوي 10، ونبتدي ان احنا نتعامل معاها. نكتبها في البداية: الجذر التربيعي لل AB بتساوي 10. وهنا ايضا هنعمل عملية تربيع للطرفين، هنا نربع الطرفين، فتجد ان التربيع يروح مع الجذر، يعني هيكون معايا ال AB بتساوي 100. ال AB بتساوي 100. طب ما تيجي تعالى لما نقسم على ال B للطرفين، يبقى ال B دي بالسلامة مع ال B دي، فده بيقودنا ان ال A هتساوي ايه؟ 100 على B، وده هتكون معايا المعادلة رقم 4. ومن هنا هنبتدي نكتب المعادلة رقم 3 اللي هي A زائد B بتساوي 80. دي المعادلة كانت رقم 3 هنا اهي، ونبتدي نعوض عن قيمة ال A في المعادلة دي. ال A كانت بتساوي 100 على B، يعني إذا 100 اهي على ال B زائد ال B بتساوي 80، فيكون معانا هنا في الأسفل هنا B، لأن طبعا دي تحط تحتها أسفلها 1، فبالتالي هنا 100 زائد B تربيع، تتعامل معاها كجمع كسور عادية، بتساوي هنا 80. يعني إذا وال80 دي أسفلها هتكون 1، فبالتالي B تربيع زائد 100 أهي طرفين في وسطين، بس ابتدينا بالبي الأول، بتساوي كام؟ 80 B. هندخل 80 B في الداخل، يعني إذا B تربيع ناقص، دي طبعا كانت موجب تبقى بالسالب، يعني هنا ناقص 80 B زائد 100 هتساوي 0. وهنا هبتدي اشتغل بقانون المميز العام اللي كان بيقول لي ايه؟ قانون المميز العام هنا
ان عندك هنا بيساوي سالب ب موجب او سالب جذر التربيعي ل ب تربيع ناقص 4 a c على 2 a. فبالتالي هنا بيساوي سالب ب اللي هو سالب كام؟ سالب 80 اهي، موجب او سالب جذر التربيع للبي تربيع اللي هي سالب 80 تربيع ناقص 4 مضروبة في A اللي هي عبارة عن 1 في 100 اللي هي السي 100 هنا على 2 في 1. يعني دي بتساوي هنا في سالب، هنا احنا نسينا نكتبها، انا اسف طبعا هنا لان هي بإشارة سالبة، فبالتالي سالب في سالب هيكون الناتج معايا هنا موجب، يبقى موجب 80 موجب سالب هنا الجذر التربيعي نربع العدد ده هيكون معاك هنا 6400 ناقص نضرب العدد ده 400 على الاتنين، يعني ده بيساوي هنا 80 موجب أو سالب الجذر التربيعي ل6000 على الاتنين، فبالتالي هيساوي 80 موجب أو سالب هنا جذر ممكن نكتبها في صورة 400 مضروبة في 15 للتبسيط يعني، فبالتالي جذر 400 يعني ب20 هنا طبعا هنا على الاتنين، يبقى بالتالي بيساوي هنا 80 اهي موجب او سالب 20 جذر كام؟ جذر 15 على الاتنين، فبالتالي ده هيساوي هنا لما ناخد الاتنين كعامل مشترك يبقى هنا 40 موجب او سالب 10 جذر 15 على الاتنين. يعني اذا البي هتساوي ايه؟ بتساوي 40 موجب او سالب 10 جذر 15. جبنا مين؟ جبنا البي. اصبح من المعادلة رقم 3 هنبتدي ان احنا نكتبها هنا اللي كانت بتقول لي ان الاي زائد البي بتساوي 80. دي المعادلة اللي كانت رقم كام؟ 3. فهنبتدي هنا البي ده كل ده عشان نوجد بقى قيمة الاي. انت عندك ان البي عبارة عن حاجتين معايا، طريقين، واحدة بالموجب اهي البي بتساوي 40 موجب 10 جذر 15، والتانية هنا البي بتساوي 40 سالب 10 جذر 15. فبنبتدي نعوض طبعا، يبقى هنا ال A زائد 40 زائد 10 جذر 15 دي بتساوي 80. يعني هنا قيمة ال A زائد 40 زائد 10 15 بتساوي جذر 15 هنا 80. يعني قيمة ال A هتساوي 80 سالب 40 سالب 10 جذر 15، فبالتالي ال A هتساوي 40 سالب 10 جذر 15. دي قيمة ال A هنا ال A. طبعا مرورا برضو نفس النظام، بس هيكون معاك هنا قيمة ال A هتطلع بقى في الجزء ده بايه؟ بالسالب، يبقى 40 نفسها، بس ايه هنا دي سالب، يبقى هنا دي ايه؟ موجب 15، يبقى 40 موجب 10 جذر ال 15. دي قيمة ايه؟ ال A. ودي قيمة ال B. في حالة ال A بالناتج ده يبقى ال B دي بتاعتها، ال A بالناتج ده يبقى ال B دي بتاعتها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.